آه يا تونس يلي أحوالك صارت غريبة، وسكناتك ناس عجيبة، وحار فيك الدواء وطبيبة، وتسمع غريبة بعد كل مديدة، وجوه في التلفزة جديدة، وفنان يغني في أغاني مريبة، كلام باسل وموسيقته بليدة، مسخن عقول الشبيبة، كلام سم زي الحديد والصديدة، وكرموه وغنياته في الإذاعة ديمة، وواحد صنع صاروخ في الحبس صار تكريمة. التافه نحبوه فوق الروس يتهز، واللي يفكر سلسل والبوشوشة هز. نحبوا القباحة ونعشقوا كلام السفاهة، لا أخلاق لا دين، هكا تونس يحباها. يلعن اللي كان السبب في رخص بلادي بعد غلاها، ولاخر زعمة فكاهة عقاب الرقدة، وتتباعد ساكرة بهيك الحسبة، وكلامه متاع قعدة سكارة في خربة، والناس بالصف يا وله غلبة، ومستغربين شباهة تونس من كبة الضربة. وبلا ما نحكوا على اعلامنا وتضليله، ومتاع لاباس مد وجهها كل ليلة، يعمل في عمايل تقول لا عنده مرا ولا عيلة، حال يندى ليه الراس وجبينه، وضيوف اعظم من كل غبينه. وجعني قلب عليك يا تونس راك مسكينة، ارهاب يذبح ودم الشهيد فوق ترابك، وناس مش هامها تقول مش ولادك، واهلنا في الجبل مش لاقية اللقمة والفراش، وفنان جايبينه بالملايين في قرطاج. آه يا بلاد فيك كل شي عواج، وفسدتي بعد ما كنت عفيفة، وصلنا الوقت المعلمة تقول فيه التلميذة يا وصيفة، مستوى وثقافة عيفة، وكساحة قلوبنا بعد ما كانت رهيفة. يا رب تونس بين ايديك احماها، وتحمي شعبها والرجال اللي تخاف علاها، واحمي كل واحد يسعى لحماها.